Oh, let me get this camera. السلام عليكم. Bon، رانا وليناكم فيديو جديد ان شاء الله، ب vlog جديد، وهذه الخطرة ان شاء الله في البلاصة الله يبارك، وهي واقعه في سكيكدا القل، مدينة القل. الرحلة ان شاء الله بديناها من سيدي بالعباس حتى لهذه البلاصة ان شاء الله، وتبعوا معنا كاع شدرنا فيه. بالك ان شاء الله انتم تاني ان شاء الله تجوا عندنا هنايا، تبعوا معنا خاوتنا. السلام عليكم. هنا عند الروبه تاع الغبه نزل. Normal ما كاش ياوش. بسم الله. السلام عليكم. النشاط هذا هو اللي خاصنا كيما نقولوا في العمل. نشاط الشركات. Voilà جاري. بارك الله فيك. الجي. خاوتي السلام عليكم. Bon، صباح الخير. رانا مقلعين ان شاء الله دروك l'Alger، ورانا قابين terrain دروك من سيدي بالعباس l'Alger. وصلنا هنايا Alger، رانا دروك في ال station la gare تاع الاغا، نريحو هنايا. Donc عندنا واحد 10 minutes هكا، غادي ان شاء الله ريزيرفو دروك باش نقلعو ان شاء الله في الليل قسنطينه باش نلحقو ان شاء الله في القل. بالك ان شاء الله نضربو دوره في Alger centre ان شاء الله مع العشية. On démarre ان شاء الله دروك ريزيرفو نسهلو ياه. خاوتي الحمد لله رانا ريزيرفينا. Donc ان شاء الله دروك رانا نديبلاسين واحد البلاصة وين غادي نريحو فيها à l'aise وكاع. كما راكم تشوفوا خاوتي رانا في ال place Sablette d'Alger. هذه هي خاوتي، نضربوا دوره فيها شوية، نعاودوا ان شاء الله نديماراو السكيك ديال القل ان شاء الله، وهي الوجهة تاعنا باذن الله. Donc رانا مديماري ان شاء الله، رانا دروك في ال métro d'Alger، c'est-à-dire منا نقضبوا المترو حتى وصلنا حتى la gare تاع الاغا. قسنطينه. donc ال train تاعنا ان شاء الله مازال ما جاش. ايوا خاوتي كيما راكم تشوفوا غادي نديمارو ان شاء الله. خاوتي صباح الخير عليكم، ان شاء الله صبحتوا غاية وبيا ان شاء الله. وحنا رانا presque تقريبا ندخلوا ان شاء الله قسنطينه. رانا لحقنا لقسنطينه الحمد لله كيما راكم تشوفوا هنايا. هاوليك نتقاولها ان شاء الله، نصليو الصبح ان شاء الله ونقدموا ال prochaine station. وما تبقاش تقلع ظهرك خاوي. هذه في les Anglais شا عندهم صباح ربي ما يتقهواش، يدير اللي فطور complet، يقول له breakfast morning، c'est-à-dire الفطور الصباح. ان شاء الله خاوتنا رانا مسهلين دروك للقل، نحطو صوالحنا bagage نا. يا شحال راهي البلاصة الزعيم؟ باطل يا مواطن. يا تاعي محال اللي يدخل هذا تاعي واحد الشوفير هذا d'accord. ايوا ان شاء الله نسهلو الطويوطا اخويا. هيا بسم الله، السلام عليكم. يلا وصلنا لمدينة القل وكما لم تعرفها من قبل. وحنا ان شاء الله ما غاديش نستابيليزو هنايا، donc غادي نديبلاسو ان شاء الله البلاصة يقولها تمرنت، غادي نصرفو شوية صوالح، شوية ماكله، شوية تعرف، شوية خضرة وكاع، ونسهلوا ان شاء الله. هي رانا قضينا ان شاء الله دروك ونسهلوا طريق ان شاء الله. الثمن المسافة هو المسافة ماشي حاجة 14 كيلو. من تما كي نديروا بوطي بوطي ونهودوا لهذا البلاج ان شاء الله. هيا خاوتي قعدوا معنا ان شاء الله، وغادي بزاف ديكورو، غادي بزاف ان شاء الله بلايص شابين باش نتوما تولجونا ان شاء الله لهاد البلاصة. رانا مسهلين ان شاء الله دروك، رانا غاديين شاطئ بني سعيد، هذا هو البلاج ان شاء الله. والفلوكه تاعنا هي راكي جاية، وال bagage تاعنا هاوليك هذيك نديمارو ان شاء الله. رانا قلعنا لبني سعيد ان شاء الله، وكما تشوف هذا شاطئ يقولوا له تامنار، هذا le principal، ومنا le début تاع البلاج الخلوي كما يقولوا. رانا قراب نوصلوا ان شاء الله بني سعيد. الا شفتوا في ال début طلعنا كيما نقولوا شويه، درنا بزاف les stations، ريحنا كيما نقولوا، درنا شويه تعب، فات علينا شويه تعب، راك معايا. بصح كي تجي لهنايا وتصالي روحك وتكومبي، راك معايا، هذاك الشكل كاع غادي تنساه. علاه درت حاجه fort بزاف، راك معايا. Donc ريحوا معنا ان شاء الله، نزيدوا نوصلوا نسطالو رواحنا les tentes صوالحنا وكاع، ونزيدو نهضروا معاكم خوتي. رانا وصلنا ل plage de بني سعيد. هاوليك هذا هو بني سعيد كاع، شوف والحمد لله البلاجه راهي ما شاء الله، البلاصه حلويه. Donc غادي نسطالي صوالحنا في هذه البلاصه ان شاء الله. رانا في برينا وغادي نديرو الغطسه الاولى ان شاء الله، هيك تدخلوا معنا يدخلوا. هذه هي الغطسه الاولى تاعنا، بصح الله يبارك ما شاء الله، خلاص الله يبارك، الحوت شوفه. كانت هذه اول غطسه، شوله طولنا فيها شويه، لا باس والله طولنا فيها. الدراري راهم يلعبوا، الباص راهم يلعبوا، هذه يا خاوتنا. خاوتي رانا ولينا، رانا مع الحشيه دروك، راك تعرف رانا نخدمو باش نديرو العشاء ان شاء الله. مقلعين واحد البلاصه، c'est-à-dire l'autre côté. وخوتنا أوليك بني سعيد كيبان منا، الله يبارك والله غير قمة، الله يبارك ما شاء الله. ان شاء الله رانا ستيكينا، بدلنا ديبرينا، وغادي ان شاء الله نديرو فيها هذا هو العشاء تاع اليوم. Donc رانا دايرين هاد التشخشوخه تاع سي خالد. ماشي التشخشوخه هذه يا خويا. صباح الخير عليكم، j'espère صبحتوا غاية. واش راكم خاوتنا؟ لاباس الله. هذا وين رانا نضنا الحمد لله. Oui كيما خاوتي كيما راكم تشوفوا رانا نديرو في التشبيك هنايا، رانا حالة مهولة الله يبارك. هذه هي خاوتنا. Donc هذه البداية تاع نهارنا اليوم. Donc après تقهوينا ودرنا كاع الصوالح، جينا لهاد البلاصه. هايله الله يبارك، بني سعيد والله غير هايله. ولاية سكيكدا، مدينة القل. كيما شفتوا معنا رانا قضيناها وكملنا ليلاتنا ان شاء الله. تهلاو في رواحكم خاوتنا، وتلاقاو في vlog جديد، نهار جديد ومدينة جديدة ان شاء الله. Peace.